السلام عليكم، يا مرحبا يا صبايا، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمنوني عنكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. وانتوا عم بتشوفوا فيديو اليوم رجعت لكم بروتين غير شكل، منكوش البيت نكش وأنا مرشحة ومقربة، ما بعرف ليش صار لي يا صبايا. يعني أنا قربت تقريبا من أسبوع، بس هلأ ما عم طيب. يعني عم حس حلقي كتير مجروح، عم حس أنفي كتير سايل، وجع كتير تقل كتير براسي. الحمد لله رب العالمين، وهي روتين كل يوم، كل أم وكل صبية. عم فرجيكم البيت قبل ما أنظف وقبل ما أعزل، واليوم فقت شوي متأخر، هذا روتين امبارح نهار الجمعة. فقمت هيك شي تقريبا بالساعة 10 ونص، كان عندي كم شغلة على اليوتيوب خلصتهم وقمت. قلت خليني فرجيكم قبل وبعد، الله يحميهم وبينكتوا البيت نكت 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 من أول ما يجوا على المدرسة، من المدرسة ببلشوا نكد نكد. دخيلك يا ربي كل ام هيك. انه لازم هن كمان يعني يضبوا هيك، بس لا، هن بس ينكتوا عليهم نكت بس. وهيك قاعدة تفرجيكم انه شلون خلصت. تقريبا ضليت شي ساعة ساعة ونص في البيت كلياته، فالحمد لله. في هيك رتوش بسيطة يعني، مثل انه ترتيب. هو الترتيب لسه بياخد وقت اكتر من التنظيف، صدقوني يا صبايا. مثل نشر غسيل. انا عندي شاشتين بكل غرفة شاشة. فوحدة الليد تبعيتها عطل. هي الشاشة رح ناخذ الليد تبعيتها ونحطه لهديك الشاشة لحتى تشتغل. اي والله، بس هيك يا صبايا. وهدول كمان اللي بدهم ضب فوق الخزانة، عم اشرلكن على الشي اللي بده ضب. اي والله يا صبايا. وهيك خلصت، لبست ابني على المدرسة وفطرتهم كمان، ولفيت له لفوفة يعني مشان هيك المدرسة، عروسة زعتر ولفت شوكولا. اي والله. وهيك يا صبايا، والحمد لله رب العالمين. كان اليوم عندي كمان بدي اعمل طبخة، بدي اعمل اللهم صل على سيدنا محمد. خليني اكفيلكم الفيديو وبعدين نشوف شو بدنا نطبخ. هون نشر غسيل، كمان بدي انشر غسيل في كاس الزبالة، الله يعزكم كمان بدي اكب. وهون نزلت لكم فيديو مشان البيت الجديد. فالحمد لله رب العالمين. رفقاته لجوزي باركوله فيه وقالوا له انه لازم يعني يكون في حلوان لهالشي. فقال لهم تكرم عينكم. وهيك مثل ما شايفين كمان نقعت الفروج، وقلت انه مشان تاني يوم يكون يعني عندي نضيفه، بس انه طلع من الفريزر واطبخه فورا. فماني عرفانة والله لسه شو بدي اطبخ عليه، مثلا انه فريكة ورز، اعمل عليهم كبسة، ما بعملهم بالفرن كمان، ماني عرفانة. اي والله هيك يا صبايا. وهون كمان كان عندي بدي اعمل لهم كبة، مشتين كتير على الكبة. ويوميتها كنت كمان معزلة البيت وكتير تعبانة وماني حسنانة، بس قلت يلا انه خطأ يجبر بخاطرهم. فهيك يعني الواحد روتينه بالبيت هذا هو، طبخ تنظيف هيك يعني شغلات، اهتمام بالولاد. فهي هي حياة الأم، سبحان الله. يعني ما في شي هيك جديد. عرفتوا؟ ما حد رح يجي من برا بيقلك والله تعالي أطبخ لك. ما حد رح يجي من برا بيقلك تعالي أعزلك. فست البيت هي بدها تقوم ببيتها، بدها تقوم بولادها، بدها تقوم بزوجها كمان. فسبحان الله نحن يعني النسوان، الله عاطينا عن جد القوة بالجسم، والرجال عاطيهم القوة بالعقل صراحة يعني. فسبحان الله يعني عنا قدرة بتتحمل كتير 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 تتحمل. يعني تخيلوا روحها على المدارس، خاصة هلأ فتحت المدارس. يعني تاخدي على المدرسة وبتجيبي من المدرسة، بتلحقي طبختك، بتشطفي البيت وبتعزلي. وإذا عندك شي يعني بدك تعمليه بالبيت كمان بتعمليه. ومن عدك هذا وكلياته تدريس الأولاد كمان. فالعشاء الغداء يعني عن جد الغسيل تعزيل يعني كل شي كل شي بالبيت. بتحسي عن جد عندك قدرة بتتحمل. أحيانا الواحد بتجيه أيام يعني بيفرط عن جد. يعني أحيانا بتجيكي أيام ما عاد تحسي إنه خلص أنا لازم أرتاح، بس أكتر المرات يعني نحن قايمين بالبيت كلياته. يعني الزلمة خلاص عنده فطر الصبح، طلع على شغله ورجع المسا، كمان العشاء بيجي لعنده، كاسة الشاي بتجي لعنده،
وبيحط راسه وبينام خلص ما دخله لا بتدريس ولا بغيره ولا غيراته يعني. فسبحان الله الحمد لله رب العالمين، الله عاطينا القوة وعاطينا الصبر أهم شي. فالحمد لله رب العالمين. اي والله وهيك يا صبايا، يعني انا ما كتر، تقريبا نص كيلو لحمة عملت مع نص كيلو برغل اكتر شوي. وهون حسيتهم انه شوي الان ما رح يكفوا، عمل جنبهم كمان شوربة. شغلنا الصوبة كتير دفى. الصوبة عندي لما بنشغلها عن جد نحس بالشتوية المزبوطة المزبوط هيك البرد. وهون ابني كمان كان عنا حفلة من يومين أنا ورفقاتي، فابني ما حضر الصف الأول ما حضر. بالعادة آخده معي برفقاته هيك بيقعد، هالمرة كان بالمدرسة وما راح معي. ايه قال أبي إنه كان في جاتو هيك، قلت له ايه كان في جاتو وراح أعمل لك أنا كمان. ايه والله فشغلنا الصوبة وقلت له قوم اعمل لهم صينية هيك بسبوسة غير شكل يعني جنبها كتير طيبة. ايه والله قمت يا صبايا وخلطتها وحطيت نص كاسة زيت، نص كاسة حليب، نص كاسة مي، ونص كاسة سكر، كاستين سميد وكاسة طحين، وخلطتهم كتير منيح بدون بيض. وحطيت لها كمان ظرف فانيلا وظرفين كمبودر، وهيك خلطتها كتير كتير منيح وحطيتها بالفرن، طلعت كتير طيبة والله. اي والله. وهون هيك قاعدة تقسم له اياها بقى كتير هيك لونها كتير حلو، بيعطي هيك لون حمار بجنن ما احلاه. اي والله يا صبايا. وقعدت هون حطيت له كلها، انا حاطط لها القطر، بس حطيت هيك بس معلقة بس مشان انه الوجه بيمسك عليه جوز الهند لما بدي رشه، انا عرفته. فبالتقطيع كمان ايدي كتير مايلة، مستحيل اقطع شي وبيزبط معي، مستحيل. آه والله يا صبايا. وبتمنى يا صبايا منكم كلياتكم اللي بتشوف قناتي لساتها كتير ضعيفة، فمنكم انتو من دعمكم انتو اكيد رح اقوى ورح صير كمان. وكتير ناس شافت الفيديو ما باركولي على البيت. ان شاء الله يا رب الله هيك يطعم الكل مشتهي يا رب. ان شاء الله تضلوا بألف خير يا صبايا، وان شاء الله اشوفكم فيديوهات جديدة وروتونات جديدة يا رب. وهون مثل ما شايفين كانت كتير طرية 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 ولساتها سخنة يعني، بس انا قطعتها. قلت انه خلص قطعه وحطه على جنب مشان انه بس تبرد هن لحاله بيقوموا بياكلوا. الرشح كتير ضاغط علي، كتير كتير ضاغط علي والله، مو مشتهية إلا حط راسي على المخدة وضل نايمة كل النهار. بس الرشح قد ما قمتوا واشتغلتوا هيك يعني بيخف عنكم كتير. فإذا ضليتوا متغطاين وضليتوا هيك كتير كتير بيزيد عليكم أكتر. وهيك بس والله إن شاء الله تضلوا بألف خير.